نعم سيدي، خدام في المغرب الحبيب، الحمد لله تعالى والشكر لله تعالى، بخير وعلى خير. كتهز ال sac ديال المرجل اللي كتعمر 10000 ريال، 500 درهم، كدير السوق. شحال داك الدجاج؟ 20 درهم الكيلو، دير واحد 5 دجاجات. شحال داك البنان؟ 10 درهم الكيلو، دير واحد 5 كيلو د البنان. شحال داك بطاطا؟ 7 دراهم، دير واحد 15 كيلو ديال البطاطا. شحال داك مطيشه؟ 10 دراهم الكيلو، دير واحد 10 كيلو ديال المطيشه. نعم سيدي، كتعمر داك ال sac حتى الفم وكتجيبو للدار وكتفرح الوليدات وتفرح المراة. والمراة كتخرج عند العيالات كتقول لهم راني تزوجت السبع، ما خاصني حتى حاجة في الدار، الحمد لله تعالى والشكر لله تعالى. ماشي بحال البعض ديال المذلولين كيتسناو الخواتات ديالهم حتى يرقصوا في الامارات وقطر باش يصيفطوا لهم 2000 درهم يعتقوا الروح. الله ينعلبوا ترجليت بحال هادي ديالكم. ولا كاين البعض الكثير ديال الناس كيتسناو الامهات ديالهم حتى يمشيو يضربوا الجفاف مع سيادهم ويجيبوا لهم 50 درهم ولا 20 درهم يضربوا الجوانات. الله يقطع جدر هاد الترجليت ديالكم. سير تعولوا على راسكم، تخدموا تجيبوا العز بالكتاب ديالكم. الشمايت المنافقين. نرضى انا تخدم عليا اختي، انا راه ما عنديش الخواتات ديالي، وانا كاين اللي ولاو وكان كانوا عندي خواتاتي نرضى، والله ما نرضى بالله العلي العظيم، والله ما نرضى نتسنى الاخت ديالي تجيب لي المرقه ديال سيادي ناكلها، والله حتى نقتل راسي بالله العلي العظيم. حنا ما كنرضاوش الحمد لله بالدل، خدامين على راسنا وعايشين سعداء في الحياة ديال الله تعالى. هاد الحياة هادي ديال الله تعالى، ربي اللي خلقها، خصني نعيش معزز مكرم بالشخصية ديالي، ماشي نتسنى انا خويا يعطيني الفلوس. واش خويا راجل وانا ماشي راجل؟ ولا الانسان هو اللي يعول على راسو، يتوكل على ربي الحبيب ويعول على راسو. راه تنقولها لكم وتنعاود نقولها لكم، الشمايت باردين الكتاف. الله يعاون.